السلام عليكم معشر لي زيكونوميست. هاد الموديول هذا صالح حتى الناس ديال الدروة اس 4 عندهم هاد الموديول في اس 4 سميتو انسترومون دو كريدي اي دو بايمون. من بعد ما دوزنا في الفيديو اللي فات لي غارونتي دو بايمون دو لا لتر دو شونج، هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفو لا سيركولاسيون de la lettre de change. كيفاش كنا شفنا في الاول ليميسيون، من بعد لاكسبتاسيون، من بعد لي غارونتي دو بايمون، دابا نشوفو لا سيركولاسيون en tant que titre à ordre. La lettre de change est un effet destiné à circuler en permettant la circulation de capitaux sans risque. En tant que واحد الوثيقة فيها واحد الأمر، هاد لا دو شونج كتكون موجهة باش تسمح لا سيركولاسيون ديال لي كابيتو ديال رؤوس الأموال بدون ونقللو من الخطر ديال هاديك لا سيركولاسيون. Cette circulation s'opère par la technique de l'endossement. La circulation كيفاش يسيركيليو الفلوس par le biais ديال هاد لا ليتر دو شونج. هاد لا سيركولاسيون كدار بالتقنية ديال التظهير l'endossement, c'est-à-dire par une mention écrite portée au dos du titre et la signature. في الظهر ديال لا ليتر دو شونج كتكون واحد لا سينياتور وكيكون حتى الكاشي. Mais l'endossement ne permet pas seulement de transférer la propriété de la lettre. هاد l'endossement ماشي كينقل غير الملكية ديال لا lettre. Il peut servir aussi pour donner la traite en garantie. تقدر تحط هاد هو l'endossement كنديروه حنا دابا لحد الساعة عارفينو بأنه لوندوسمون كديرو باش كترونسفيري لا بروبريتي. هو تقدر دير هاد لوندوسمون باش تعطي هاد لا تريت اون طون كو غارونتي، بحال واحد الضمانة كتعطيها لواحد السيد كيشدها عنده ضمانة، نهار كيوصل واحد الوقت كتخلصو كتاخدو ديك لا ليتر او لا روميتر بور انكاسمون بار بروكوراسيون، ولا كتوكل شي واحد كدير ليه توكيل باش يمشي هو يتخلص في هذيك لا تريت بار لوندوسمون. عندنا لوندوسمون ترانسلاتيف دو بروبريتي. اول حاجه cet endossement a pour effet de transférer la propriété de la lettre de change de l'endosseur à l'endossateur، يعني كنقلوا الملكيه من عند هذاك لوندوسور اللي كي اوندوسي كيكتب في الظهر لهذاك اللي تكتبات السميه ديالو في الظهر ديال لا ليتر دو شونج، كيكون هو الكريونسي دو لوندوسور كيتسالو شي فلوس. il se fait par simple signature au dos. كدار غير واحد لا سينياتور في الظهر ديال داك الورقه ديال داك لا ليتر دو شونج. لوندوسمون بوتيتر يا اما نوميناتيف كتكتب في الظهر il porte la mention payé à l'ordre de X، يعني خلصوا هاد فلان هذا. le nom du bénéficiaire est alors précisé. ولا هاد l'endossement يقدر يكون en blanc. il résulte de la simple signature au dos du titre، يعني غير كتسيني في لو دو sans indication du bénéficiaire et permet de transférer par tradition manuelle. وملي كدير فحال هكا هاد l'endossement en blanc، اي واحد خدا داك لو تيتر داك لا ليتر دو شونج كانت في يديه راه كتكون تولي داك الملكيه كتولي في الملكيه ديالو ديك لا ليتر دو شونج. بحال واحد الشيك درتيه ابلون وطاح ولقاه شي واحد راه يقدر يكتب فيه سميتو ويمشي يتخلص فيه هو نيت. الشيك راه جاي غادي ندوي عليه حتى هو ان شاء الله. c'est-à-dire par simple remise matérielle du titre، يعني غير كدير لا ريميز ماتيريال كيولي عندك ماتيرياليزي في يدك صافي، راه كتولي نتا هو الشخص المالك لهذوك الفلوس اللي فيه إلا كان اون بلون. Le porteur peut remplir le blanc
en inscrivant son propre nom يقدر يكتب سميتو باش هو اللي غادي ياخد داك الفلوس او celui d'un nouveau bénéficiaire ولا ديال واحد المستفيد اخر اللي غالبا كيكون هو البنكي ou encore au porteur il vaut comme un endossement en blanc ولا كتكتب au porteur في لو دو يعني لحامله واللي حامله راه بحال اون بلون اون بلون راه اللي كان في يديه داك لو تيتر راه كياخدو وهاد القضيه فاش كتكتب اللي حامله راه حتى هي اللي كان حاملو هازو في يديه راه هو هاد القضيه ديال اللي حاملين نقدروا نديروها فحال هكا في لوندوسمون ولكن الي انتردي باش ديرها في ليميسيون. اش كتعني هاد الهضره هادي؟ ميمكنش دير واحد لا لتر دو شونج في الاول اول مره درتيها ودير او بورتور لا خاص ضروري كتكون السميه ديال لو بينيفيسيير ضروري. Cependant, il convient de préciser que le tireur a la possibilité d'exprimer sa volonté de ne pas transmettre la lettre. يقدر لو تيرور يعبر على الرغبة ديالو بأن هاد لو تيتر هاد لو شونج ما غدارش ليها لوندوسمون. يعني مثلا لو تيرور قال لو تيري صيفط لي ديك لا لتر دو شونج وقال ليه بيي à l'ordre de monsieur X ودار نو ا اوردر هاد لي مو نو ا اوردر ولا نو اوندوسابل في هاديك لا لتر دو شونج هذاك مسيو اكس ما يقدرش يوندوسيها لواحد اخر خاصو ضروري هو اللي يتخلص في داك الفلوس. وهاد القضيه كاينه حتى في الشيك كيكون شيك نو اوندوسابل يعني خاص هذاك اللي كاين سميتو في الشيك هو اللي يتخلص فيه ما يمكنش ليه يوندوسي لواحد اخر يدير في الظهر السميه ديال واحد البينيفيسيير جديد لا ما تدوش. auquel cas le titre ne peut se transmettre que par cession de créance الا في حاله الا ما باع ليه هو لي كريونس ديالو داك الساعه راه كيولي ديالو. selon l'article 195 des obligations et contrats il sera alors dépourvu des effets du droit combière ما كيبقاش تابع le droit combière. Comme l'endosseur est aussi garant de l'acceptation et du paiement, il peut également interdire un nouvel endossement. L'endosseur فاش كيكتب السمية ديالك مثلا وكيعطيه لك انت كيقول لك انت اللي غتخلص فيه حيت انت كتساني يقدر حتى هو انطلاقا بانه حتى هو ضامن ديال كيضمن بان داك الفلوس راه غادي تخلص فيهم يقدر حتى هو يدير هذيك نو ا اوردر ولا نو اوندوسابل في هذيك لاتر دو شونج وهذاك لوندوساتير جديد ما يقدرش يوندوسيه شي واحد اخر. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير حيت الكلمات راه كيتشابهوا وهادشي كيتلف شويه كتبوا لي في لي كومونتير راه نجاوبكم ان شاء الله. عندنا ثاني تيب ديال لوندوسمون كاين لوندوسمون بار بروكوراسيون يعني كدير توكيل. هاد لوندوسمون بار بروكوراسيون il résulte de l'endossement accompagné de la mention valeur en recouvrement ou là pour encaissement ou là par procuration. اش كتعني il donne mandat à l'endossataire qui est le plus souvent un banquier كيعطيه واحد الحق لهذاك لوندوساتير اللي غالبا كيكون بنكا de recouvrer le montant de l'effet باش يمشي يدير التحصيل ديال داك المونطون اللي كاين في ليفي نمشي عند هذاك لو تيري اللي النهار الاول اكسبتا وينيغوسي معاه باش يحاول يتخلص من عنده في هذاك المونطون. il laisse subsister les exceptions opposables à l'endosseur مني كتعطي لواحد كدير ليه لوندوسمون بار بروكوراسيون كيوليو عنده ملي كتعطي ديك الوكاله كيولي كي حتى هو عنده نفس الحقوق اللي كانوا عندك نتايا اون طون كو بورتور ديال داك لو تيتر. يعني
هو بحال قلتي كي بريزونتيك باش كيجيب لك هذوك الفلوس اللي كتسال نتايا. هذا هو لوندوسمون بار بروكوراسيون. واحد القضيه il faut bien distinguer l'encaissement de l'escompte. راه كاين l'escompte كتعطيه البنكي وكاين هاد l'encaissement par procuration حتى هو كتعطيه البنكي، ولكن راه كاين اختلاف بيناتهم. À l'encaissement, la banque ne paie le porteur qu'après avoir encaissé les faits. فهاد l'encaissement par procuration البنكة كتمشي عند داك السيد لو تيري كتقول ليه ها هو لو تيدر راه عطاه ليا فلان خصك تخلصني انا راه عطاني الوكالة، وكتبقى متابعاه حتى كيخلصها، وما كتخلص هي داك البورتور ديال لا لتر دو شونج حتى كتخلص هي. هذا لو بروميير كا. الوغ كا ليسكونت لا بانك كريديت لو بورتور افون échéance دو تيتر. ملي كتمشي كدير انكيسمون دو ليسكونت البنكة كتخلصك قبل ما تخلص هي. دون لو بروميير كا il s'agit d'un encaissement sans risque حيت حتى كتخلص البنكة عاد باش كتخلصك ما كاينش خطر. وفي الثاني et dans le second cas il s'agit d'un crédit qu'il consent au bénéficiaire كيكون بمثابة واحد الكريدي كتعطيه لهداك المستفيد ريتما يوصل لشيونس ديال ديك لا لتر وتمشي هي تخلص فيه. ثالث تيب ديال لوندوسمون هو لوندوسمون بينيوغاتيف أو تظهير تأميني، يعني فحال ضمانة. On le reconnaît à la mention valeur en garantie ou en gage suivi de la signature. هذا التظهير التأميني il permet de donner la lettre au porteur à titre de gage، يعني كتعطيها لواحد الشخص فحال إلا ضمانة، c'est-à-dire en garantie de la créance. كيكون هو كيتسالك واحد الفلوس كتقول ليه صبر عليا واحد شويه، فاش كتقول ليه صبر عليا واحد شويه خص داكشي يتماتيرياليزا بواحد الورقه، حيت ما يمكنش داكشي يبقى غير فيربال، حيت هو راه كيتسالك فلوس. الوغ نتا اش كدير كتشد ديك لا لتر دو شونج وكتعطيها ليه كتقول ليه ها هي هادي ضمانه، مني غيوصل هاد الاجل انا غادي نخلصك في فلوسك وغترد ليا هذيك لا لتر دو شونج. لا لتر دو شونج سي ان موين دو كريدي اي دو بايمون، راه كتخلص بها وكتقدر ديرها بحال هكا بحال ضمانه. لوندوساتير ني كو لو بوسيسور دو تيتر، هذاك اللي كيكون السميه ديالو في الدار ديال لو تيتر كيكون غير حامل لهذاك لو تيتر. il ne peut l'endosser car il n'en a pas la propriété. ما يقدرش يوندوسيه لشي واحد اخر. انا مثلا انت كتسالني الفلوس جيت عندك قلت لك انا غادي نعطيك هاد لا لتر دو شونج كضمانه، انت ما يمكنش ليك توندوسي هذيك لا لتر دو شونج حيت ماشي في الملكيه ديالك، انا عطيها لك غير ضمانه. et s'il le fait il ne sera considéré que comme un endossement à titre de procuration. وحتى إلا مشات هذا التظهير كيتسمى فحال واحد التظهير à titre de procuration، يعني الملكية ما كتنتقلش، هو ما عندوش الملكية، غير بوسيسور، غير عنده لا بوسيسيون ديالو. d'un autre côté selon l'article 172 l'endossateur peut exercer tous les droits dérivant de la lettre de change. هاد l'endossateur واحد الحالة يقدر يمارس كاع داك الحقوق اللي كاينين في لا لتر دو شونج. سو كي فو دير كو سي سون ديبيتور، داك الشخص اللي كيتسالو هو الفلوس ما جابش ليه الفلوس في ديك الوقيته اللي تفاهموا عليها، ne lui règle pas la dette à son terme، حيت كنتفاهم معاه انا غادي نعطيك هذا ضمانه والنهار الفلاني غادي نجيب لك فلوس وترجع لي الضمانه. الا ما جابش ليه الفلوس ديالو في هذاك النهار اللي متفقين عليه، هاد لوندوساتير كيقدر يمارس هذوك الحقوق ديالو اللي كاينين في لا لتر دو شونج. il peut présenter la lettre au tiré à l'échéance pour se faire payer de sa créance. يقدر هذاك لوندوساتير يشد هذيك لا لتر دو شونج ويمشي هو بيديه عند لو تيري ويقول ليه خلصني انا، راه فلان اللي كان اوندوس
عنده السمية ديالو اللي اندوصا ليا هادشي اتيتر بينيوراتيف راه ما خلصنيش. الور انا اللي خصني دابا نتخلص حيت انا نيت كنتسالو الفلوس. لو تيري نو بو لوي اوبوزي لي اكسبسيون دو لوندوسور. لو تيري ما يقدرش يقول ليه لا ما نخلصكش. لو تيري كيتعامل معاه عادي، فاش كيوصل ليشيونس ديالو كيخصو يخلصو. غادي نحبسو هنايا هاد الفيديو ان شاء الله. كنحاول ندير كل سيكسيون بوحدها بالفيديو ديالها حيت داكشي شويه كاين واحد التشابه ما بين الكلمات وخاص شويه التركيز. داكشي علاش كندير كل باراغراف بوحدها. الشيء اللي ما فهمتوش شي حاجه تكتبوا لي نعرف، يكون الفيديو عارف الكومونتير درتوه في واحد الفيديو عارف علاش كيدوي داك الفيديو. الور الا كانت عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش كتبوا لي راه غادي نجاوبكم ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لو بايمون ديال لاتر دو شونج كيفاش كيكون. الى ذلك الحين كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.